السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أيمن عرب من قناة سباك محترف. أرجو الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. النهاردة يا جماعة جايبين لكم موضوع جميل، هو باكستاني يقرأ القرآن بصوت الشيخ عبد الباسط عبد الصمد. أتمنى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، وأرجو الدعم. سيدي عليك يا حاج عباس. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين الله الله.